السلام عليكم. ابتداء من هذه الليله، ابتداء من هذه الوقفات اللي كانوا هذه العشية هذه وبالليل، بدينا كنلقاو ديك التوازن زوين اللي خاصو يكون. شعب متحضر وراقي عنده مطالب مشروعه، سلاحه السلميه، ورجال امن يؤطرون ويواكبون. نحيدو يؤطرون الا ما عجباتش، يواكبون ويراقبون. عندك تكون شي انفلاتات امنيه. بذلك اش كنديرو؟ صوتنا كيوصل، مطالبنا كتفهم، افكارنا كتوضح. كنسدوا الباب على خونة الداخل وما اكثرهم، كنسدوا الباب على مرتزقة الخارج وما اكثرهم، وكنعطيو درس في المعالجة الحضارية لمشاكلنا. وراه الشعب اللي كيمارس الان حقه الدستوري في انه يعبر على نفسه ويخوي المزيوده كما كنقولوا، ما كيدير حتى شي حاجة فيها الغلط. وشكرا لرجال الامن تا هما، لانه شوفوا واحد الحاجه، انا ولد المغرب، زاديت عشي مع المغاربة وفضلهم عليا كبير، فضل المواطنين عليا كبير، لان فيهم الاستاذ ديالي وفيهم الطبيب اللي داواني وفيهم السيد اللي خرج لي ورقية من المقاطعه. بلا ما نفكروا في اللي ما كيديرش خدمته هي هذيك، انا كنقول لكم. وفيهم العدو اللي صاوب لي وراقي باش نتزوج، وفيهم شكون اخر، مول الحانوت اللي كيدير لي كريدي، فيهم مول الزريعه اللي كيدير لي كريدي، بس عبد اللطيف القهوة هو كيدير لي كريدي، حق الله العظيم ما كنكذب. وفيهم السيد اللي كيصاوب لي الطوموبيل، وفيهم بزاف ديال الناس، فيهم الدراري اللي كيخدموا معايا الله يعمرها دار، فيهم الناس اللي كنتلاقاو رجال الامن تا هما بفضلهم باش كنخرج بالتروتينات بالليل كنتسركل وانا ما خايفش، باش كنمشي نسافر حيت انا خدام في الطريق وما خايفش، باش ما كنفيق على تفرقيع، ما كنعس على تفرقيع. كيخرجوا وليداتي للزنقه بالامان. انا عندي ولد عنده 15 عام دابا كيخرج بوحدي وتقول لي ما تخرجش، خصو يحراش، خصو يطلع راجل، خصو يمشي للزنقه، خصو يشوف شنو كاين. ما نضيعوش هادشي، ما نضيعوش هاد الالفة وهاد الحب اللي بيناتنا. المطالب راه مشروعه، وما بقاش دابا حركة ديال Gen Z بوحدهم، المغاربة كاملين عندهم كلمة واحدة وعندهم مطالب وخاص اللي يسمع لهم. الله يحفظكم.